السلام عليكم. صيحة فزع، وين ماشية تونس؟ هذو تلامذة صغار يعملوا في braquage لبعضهم. هذو جماعة يتلموا 10 و15 على واحد، سواء في المرسى أو في بقعة أخرى. هذا تلميذ يضرب أستاذه وهو يقري في القسم. وين ماشية تونس؟ وين ماشية؟ قف جميع الأولياء، قف جميع المسؤولين، قف لنحن الكل. صيحة فزع. اليوم ولدك، غدوة ولدي، اليوم بنتك، غدوة بنتي. وين ماشية تونس؟ وين ماشية؟ نحبوا نلموا رواحنا، نحبوا نشوفوا الداء وين بالضبط، نحبوا نشوفوه الداء هذايا شنو بالضبط. مخدرات، نحن مش لاهين بولادنا، قلة توعية، شنو بالضبط؟ نخليو في هال الناس هذوما اللي يجيو يهملونا في ولادنا، هالميديا هذية، هالآفة متاع المسلسلات الأجنبية وغيرها وحتى التونسية. صيحة فزع، صيحة فزع، صيحة فزع. وين ماشيين؟ وين ماشية تونس؟ بالله عليكم، وين ماشية تونس؟ ابتعدنا على ديننا، هاوش لقينا؟ ابتعدنا على اخلاقنا، هاوش لقينا؟ ربي نتكاتفوا الناس الكل، نتكاتفوا الناس الكل باش يشوفوا حل للمشكلة هذية. اذا عيون كرتاج تحط الداء على هالنقطة هذه بالذات. اذا كان مش باش نوقفوا رواحنا، راهو الشيء ماشي ويكثر، شيء ماشي والعياذ بالله. قف، انها صيحة فزع.